السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معانا غرزة جديدة، غرزتنا غرزة الدوائر أو العيون، لأن هي بتشبه كتير شكل العيون جنب بعضها. الغرزة بتاعتنا من الغرز النسائية، يعني مش هنقول إن ممكن نعمل بيها حاجة رجالي، لا هي ما يتعملش بيها حاجة رجالي بصراحة. طيب ممكن نستخدم غرزتنا النهارده في ايه؟ غرزتنا ممكن تستخدميها في الملابس كبلوزه، كشال، شنطه، كوفيه، سكارف، يعني ممكن تستخدميها اكتر من استخدام. بردك ممكن نستخدمها في المفروشات، ممكن تعملي منها ستاره، ممكن تعملي منها مفرش سفره او مفرش سرير وتعملي له بطانه، بيكون في منتهى الجمال والروعه. هي من الغرز المفرغه لكنها تنفع في الشتاء وفي الخريف وفي الربيع وفي الصيف، يعني في كل المواسم. لو هتشتغليها للصيف او للربيع هتشتغليها بخيوط القطن او الخيوط اللي بتكون خفيفه. لو هتشتغليها للشتاء هتشتغليها بالخيوط الصوف، سواء بقى سميكه او متوسطه او رفيعه، ايا كان النوع المتوفر عندك ممكن تشتغلي بيه في الغرزه بتاعتنا النهارده. طيب عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 10. بتضعفي 10 10 10 10 لغاية طبعا ما توصلي للمقاس اللي انت محتاجاه. في النهاية خالص بتزودي سلسلة، بالإضافة طبعا السلسلة دي بتكون من العدد بتاعنا الأساسي اللي بنشتغل عليه، بالإضافة ل6 سلاسل كمان، يعني نقول 10 مضاعفات ال10 زائد 7، لكن السبعة طبعا بيكونوا من ارتفاع الراوند الأول بتاعي. طيب ايه هي الغرز اللي بنستخدمها في غرزتنا النهارده؟ بنستخدم غرزه السلسله، بنستخدم غرزه الحشو، وغرزه العمود بلفه. طيب الغرزه بتاعتنا بتكون تكرار لكام سطر معانا؟ بتكون تكراري بيكون 6 سطور، من السطر رقم 2 الى السطر رقم 8. طيب يا رندا السطر الاول ما بنكرروش؟ لا، ما هو كده كده بيكون معايا داخل الشغل من التكرار هو، لكن طبعا عشان تاخدي الشكل كامل بتاعنا بتبتدي التكرار بتاعك من 2 ل 8، بتفضلي بقى تكرري من 2 ل 8 من 2 ل 8 لغايه ما تخلصي الشغل بتاعك كله. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هسيب مسافه من الخيط، هلف الخيط حلقه على الهواء. داخل الحلقه بتاعتي بدخل والف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. لازم في البدايه زي ما اتفقنا مع بعض نكون مجموعه من السلاسل من مضاعفات رقم 10. علشان تكوني سلسله بيكون عندك على الابره حلقه، بلف خيط واخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كمان مرة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. في النهاية كده زودنا كده، عملنا مضاعفات بتاعة رقم 10 3 مرات. طيب في النهاية احنا قلنا هنزود سلسلة، دي كده من العدد اللي في القاعدة عندي. بعد كده هزود كمان 6 سلاسل، 1 2 3 دول عمود بلفة، 1 2 3 دول 3 سلاسل بعد العمود الأول من المكان اللي احنا اشتغلنا فيه العمود الأول للمكان اللي بعده. طيب في البداية كده هنسيب كام فراغ بقى؟ هنسيب 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وهروح لرقم 10 في الحلقة الخلفية في الباك لوب، بدخل وبشغل غرزة حشو. ليه سبتي كل ده؟ عشان طبعا نبتدي نأسس السطر الأول بتاعنا. بيكون ده طبعا الجزئية دي بتكون بالشكل دوت. عندي سلسلتين من تحت، والسلسلة اللي اشتغلت فيها بتاع العمود الأول اللي هما 3 سلاسل، و3 سلاسل مسافة بعده. هاخد 4 سلاسل مسافة، 1 2 3 4. هسيب من تحت كام بقى؟ يعني احنا خدنا من فوق 4، هسيب 1 2 3، وفي رقم 4 هدخل وهشغل غرزة حشو. هرجع اخد 1 2 3، هسيب من تحتهم 1 2، وفي رقم 3 هروح واشتغل غرزة عمود بلفة 1. طيب غرزة العمود بلفة بنشتغلها ازاي يا بنات؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بيكون كده معايا حلقتين. قلنا هنسيب تحت ال3 سلاسل كام؟ 1 2، وندخل في رقم 3 نمبر 3، نلف الخيط ونخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ باخد سلسلتين، باخد كمان 3 سلاسل، 1 2 3، وبسيب زيهم 1 2 من تحت، وبروح لرقم 3 وبشغل غرزة حشو. بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4. هنسيب من تحت كام؟ 1 2 3، وندخل في رقم 4 ونشغل حشو. هرجع اخد
1 2 3. هسيب من تحت 1 2 وفي رقم 3 هلف الخيط على الابره وادخل اعمل غرزه عمود بلفه دبل كروشيه 1 دبل كروشيه. 1 2 3. هنسيب من تحت كام؟ 1 2 ونروح نعمل في رقم 3 سنجل كروشيه، يعني غرزه حشو واحده. 4 سلسله من فوق، 1 2 3 4، وهنسيب من تحت 1 2 3 ونروح نعمل غرزه حشو 3 سلاسل، 1 2 3، وهلف الخيط على الابره وهسيب فراغين، واخر فراغ موجود عندي من العدد الاساسي بتاعنا بشتغل عليه غرزه عمود بلفه واحد، وبيكون طبعا بدايه السطر زي نهايه السطر معايا زي ما احنا شايفين. نظبط شغلنا بالشكل ده اهو. بيكون طبعا انا عندي فراغين في الاول وفراغين في الاخر، وعندي طبعا الفراغات اللي هي في النص زي ما احنا شايفين. طيب السطر التاني بنشتغل فيه ايه يا بنات؟ بنشتغل فيه في البدايه 3 سلاسل ارتفاع، عفوا هنرتفع سلسله واحده بس وبتكون ارتفاع غرزه الحشو. السطر اللي بعده هو اللي هيكون ارتفاعه 3 سلاسل. هنرتفع سلسله واحده بس بالشكل دوت. هلف شغلي الناحيه التانية، بنزل عند اول فراغ موجود عندي اهو زي ما احنا شايفين الفراغ الصغير ده، بدخل فيه، بيكون عندي حرف الفي كامل على الابره، والف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من الحلقتين، وبكده بكون عملت غرزه حشو سنجل كروشيه واحده. طيب بعد ما عملنا غرزه حشو بنعمل ايه يا بنات؟ باخد سلسله مسافه، الفراغ اللي هو فيه ال3 سلاسل دول انا هسيبه مش هشتغل فيه، هروح للفراغ اللي هو فيه ال4 سلاسل بتوعي دول وهروح اشتغل فوقيه 6 غرزه عمود بلفه، بس بعد كل غرزه فيهم بشتغل سلسله. طبعا احنا خدنا قبليهم سلسله زي ما احنا شايفين. هلف الخيط بقى من تحت كده، هنزل بسيب طبعا الفراغ ده غرزه الحشو واروح للسلاسل الاربعه اشتغل فوقيها 6 غرزه عمود بلفه، بعد كل عمود فيهم سلسله كده، 1 بعديه سلسله 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6، ودي سادس واحدة وبعدها كمان سلسلة. طيب بعد ما عملنا كده طبعا الأعمدة ال6 بتوعي وبعد كل غرزة فيهم عملنا سلسلة، هنروح بقى فين يا بنات؟ هنروح للمكان اللي كان عندي فيه غرزة العمود دي يعني عندي الحشو هسيبها، هسيب كمان السلاسل دي 3 واروح فوق غرزة العمود دي زي ما احنا شايفينها اهي، وبعمل غرزة حشو. تبتدي طبعا شكل العيون بتاعي يتكون، بس مش هيبتدي يبان دلوقتي لسه لما نكمل بقى التكرار بتاعنا. احنا بداية التكرار بتاعنا من السطر اللي احنا فيه دوت، ارتفعنا سلسلة ورحنا بعديها اشتغلنا غرزة حشو في اول فراغ، بعد كده خدنا سلسلة مسافة ورحنا للسلاسل الاربعة اللي تحت اشتغلنا عليهم 6 غرزة عمود، بعد كل عمود منهم سلسلة. طيب ناخد سلسلة تاني بعد غرزة الحشو، هنسيب بقى ال3 سلاسل والحشو ونروح للفراغ اللي فيه 4 سلاسل، وهكرر تاني المسألة 6 غرزة عمود بلفة بعد كل عمود منهم سلسلة كده، 1 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6 بعديها كمان سلسلة، وبنروح فين يا بنات؟ بنسيب الحشو 3 سلاسل وبنروح هنا فوق العمود بلفة بتاعي وبعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين اهي بالشكل دوت. تاني برجع اكرر سلسلة وهلف الخيط على الابرة، بسيب ال3 سلاسل والحشو وفوق ال4 سلاسل بكمل 6 غرزة عمود، بعد كل عمود منهم سلسلة كده، 1 سلسلة 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة رقم 6 بعدها سلسلة
طيب بعد السلسله اللي احنا اخدناها دي هنروح فين يا بنات؟ هنشوف هنا دلوقتي احنا عندنا طبعا من تحت المفروض يكون في سلسلتين، والسلسله الثالثه اللي بعديهم فوقيها كمان 3 سلاسل اللي هي العمود 1 2 3. يعني احنا عندنا في السلسله بقى رقم كام هنا؟ 1 2 3 رقم 6 4 5 6. في السلسله رقم 6 بدخل وبعمل غرزه حشو، ولو هناخدها من اليمين هنا بسيب 3 سلاسل بس وبروح لسلسله رقم 4 وبشغل غرزه حشو. يعني احنا ممكن نعدها من تحت وممكن نعدها من فوق زي ما احنا شايفين. طبعا بيكون شكل الراوند الاول بتاعي بالطريقه دي. طيب السطر راوند نمبر 2، لان احنا طبعا السطر رقم 1 كان هو السطر اللي احنا عملنا فيه مجرد السلاسل والحشو والاعمده طبعا اللي عملناها. ده السطر رقم 2. السطر رقم 3 بيكون شغله ازاي؟ بنرتفع 3 سلاسل 1 2 3، هلف شغل الناحيه التانية. اول فراغ خلاص انا اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، هروح بقى للفراغ اللي فوق السلسله واشتغل عمود بلفه 1 من فوق. مش هاخد اي فراغات من تحت، هلف الخيط على الابره كده وهسيب فراغ من تحت واروح للسلسله اللي بعده واشتغل كمان عمود من فوق. بردك مش هناخد اي فراغات، هلف الخيط على الابره هسيب من تحت فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود. بعد ال3 عمود دول باخد سلسلتين مسافة 1 2، هنسيب عمود ونروح فوق السلسلة ونشغل غرزة حشو. بعديهم سلسلتين 1 2 ونروح نشتغل ايه؟ احنا طبعا اخدنا سلسلتين ورحنا سيبنا فراغ وعملنا غرزة حشو فوق السلسلة. هسيب فراغ واروح اشتغل عمود وهسيب فراغ واشتغل عمود كمان، هسيب فراغ واروح اشتغل فوق السلسله الاخيره عمود. طيب احنا عندنا غرزه الحشو دي هسيبها واروح اشتغل فوق السلسله اللي بعدها عمود، ده رقم 4. وهنسيب فراغ ونروح نشتغل رقم 5، هسيب فراغ واشتغل رقم 6 زي ما احنا شايفين. وكلهم طبعا ايه مفيش ما بينهم فراغات، مفيش غير بعد طبعا انا هنا كملت ايه 3 سلسلتين، اخدت في الفراغ رقم 4 حشو، بعد كده سلسلتين ورحنا اشتغلنا 6 غرزة عمود. بعد يعني من فوق ما بناخدش فراغات، من تحت بنسيب فراغ قبل كل غرزة بنعمل. ارجع تاني بكرر بقى سلسلتين 1 2، هنسيب فراغ ونروح نعمل غرزة حشو، سلسلتين 1 2، هنسيب فراغ ونعمل بقى ادي اول عمود في الفراغ اللي بعده، نسيب فراغ ونروح فوق السلسلة نعمل تاني عمود، نسيب فراغ وفوق السلسلة الأخيرة بعمل عمود رقم 3 من الجهة دي، بسيب الحشو بروح فوق الغرزة طبعا السلسلة اللي بعدها بعمل عمود رقم 4، أسيب فراغ واروح فوق السلسلة أعمل عمود رقم 5، أسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده فوق السلسلة بعمل عمود رقم 6. 1 2 سلسلة بنسيب عمود ونروح فوق السلسلة نعمل حشو 1 2، وهنسيب طبعا عمود ونروح نعمل عمود فوق السلسلة 1، نسيب فراغ ونروح نعمل عمود 2، نسيب فراغ ونروح نعمل عمود ده رقم 3 زي ما احنا شايفين. وبعد كده هنروح نعمل غرزة عمود بلفة 1 فوق غرزة الحشو اللي كانت تحت عندنا زي ما احنا شايفين اهو. ونبتدي بقى السطر اللي جاي بتاعنا. السطر اللي جاي بيكون ايه؟ بنبتدي بقى نكون تاني مجموعة من الفراغات بتديني شكل العيون. برتفع 1 2 3 وبعتبرهم عمود بلفة وبعديهم سلسلتين مسافة 1 2 يبقوا 5 سلسلة. فوق اول فراغ خلاص اشتغلنا. احنا عندنا هنا دلوقتي 1 2 3 عمود بعد منهم سلسلتين، هاجي عند اخر عمود منهم بعد ما عملت ال5 سلسلة هدخل واعمل غرزة حشو بالشكل ده. طيب بعد كده بعمل ايه؟ 1 2 3 وهنروح فين؟ شايفين غرزة الحشو دي؟ طبعا بسيب السلسلتين اللي على اليمين والسلسلتين اللي على اليسار وباجي فوق غرزة الحشو دي وبعمل غرزة عمود بلفة 1، ارجع 3 سلسلة 1 2 3 وهنروح فين يا بنات؟ زي ما احنا شايفين الشغل بتاعنا اهو. هنروح فوق العمود بتاعنا هنا الاول ونعمل غرزة حشو، هنسيب السلسلتين ونعمل فوق العمود غرزة حشو
ارجع بقى اكرر 4 سلسلة، 1 2 3 4. بسيب الاربع، احنا عندنا اخدنا اول واحد واخر واحد هنعمل فيه غرزة حشو، واسيب 1 2 3 4 من تحت، واروح طبعا عند اخر عمود واشغل غرزة حشو. بصوا يبتدي تاني يتكون معايا الشكل بتاعنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارجع تاني اكرر 3 سلسلة، 1 2 3. هروح فوق الحشو اشغل غرزة عمود، نسيب سلسلتين ونروح فوق الحشو نشغل عمود. 3 سلاسل، 1 2 3. هنسيب السلسلتين وفوق اول عمود بعمل غرزة حشو. 4 سلسلة، 1 2 3 4. ونسيب 1 2 3 4، وفي اخر غرزة بروح اعمل غرزة حشو، وافضل اكرر 1 2 3. هنسيب السلسلتين وفوق الحشو بعمل عمود. 1 2 3. هنسيب السلسلتين وفوق العمود الاول بنعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده سلسلتين، 1 2، وهروح اشتغل غرزة عمود بلفة. وطبعا لو مش محتاجين الارتفاع بتاعكم يكون عالي قوي هنشتغلها بغرزة نصف عمود. انا مش حابة ان الشغل بتاعي يكون عالي قوي، فهنشتغلها غرزة نصف عمود، او نشتغلها عمود زي اول الراوند بالظبط. بس زي ما قلت لكم، اما ان انتوا لو عايزين تقصروها هتشتغلوها ايه غرزة نصف عمود بدل ايه العمود بلف. السطر اللي جاي بتاعنا بيكون عبارة عن ايه؟ هنرتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. ده كده اول عمود فوق اول فراغ، هيقابلني سلسلتين هروح مباشرة مش هاخد قبليهم سلاسل، اشتغل 3 عمود. طبعا الاولاني منهم مفيش قبله سلاسل، كده عمود سلسلة بعد الاول، تاني في نفس الفراغ 2 عمود اهو، سلسلة تاني في نفس الفراغ باخد تالت عمود، بعديه سلسلة بالشكل دوت اهو. وهروح اشتغل فين؟ بسيب بقى ايه غرزة الحشو دي والثلاث سلاسل واروح فوق غرزة العمود وباخد غرزة حشو واحدة. عفوا، اخد سلسلة مسافة. وهنروح فين يا بنات؟ بسيب الثلاث سلاسل دول اللي تحت وبروح فوق الاربع سلاسل بتوعنا طبعا اللي كانوا في المنتصف هنا، وببتدي تاني. المهم ناخد سلسلة بعد غرزة الحشو دي اهي، مش عارفة احنا خدناها ولا لا. اخدناها. هنروح بقى نلف الخيط، نسيب الثلاث سلاسل وغرزة الحشو، فوق الاربع سلاسل دول بشتغل 6 غرزة عمود، بعد كل عمود منهم سلسلة. ده 1 وسلسلة عفوا 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة عفوا 6، وبعد الستة كمان باخد سلسلة. طيب بعد ما اخدنا السلسلة هسيب غرزة الحشو وثلاث سلاسل واروح فوق غرزة العمود بلفة وبنشغل غرزة حشو، سلسلة بعدها كمان، وببتدي اكرر بقى نفس الخطوات. بصوا يا بنات هتبتدي تبان معايا بقى هي شكل الدوائر او شكل العيون بطريقة مميزة جدا وجميلة. شرحنا مع بعض اكتر من غرزة بتديني شكل الدوائر، بس كل واحدة فيهم بتختلف عن التانية في طريقة التكوين وفي طريقة العمل. هلف الخيط على الابرة. بعد ما اخدت سلسله بسيب 3 سلاسل والحشو، بروح بقى فوق الاربع سلاسل دول وبشتغل 6 غرزه عمود بلفه، بعد كل غرزه منهم سلسله، وفي النهايه باخد سلسله مسافه واروح فوق غرزه العمود بلفه بشغل غرزه حشو، وهكذا طبعا لغايه نهايه الراوند. في نهايه الراوند هبص الاقي عندي السلاسل دول اللي هنشتغل فوقيهم 3 بردك غرزه عمود، بعد كل واحد فيهم سلسله ما عدا الاخير مش بيكون فيه بعده سلسله، بروح اشتغل فيه ثالث سلسله ارتفاع 1 2 3 بشتغل فيها غرزه عمود بلفه. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وبكده يكون السطر بتاعي دوت خلص خلاص زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون ارتفاع غرزة حشو، يعني ارتفاع سلسلة واحدة بس وبشتغل غرزة حشو. ممكن ترتفعوا سلسلتين وما تشتغلوش في الفراغ الاول لان هنعتبر السلسلتين غرزة حشو، لكن انا بفضل دايما اني ارتفع السلسلة واشغل في الفراغ الاول بتاعي، لما باجي اشتغل فوقيه بيكون سهل عليا جدا وبسيط. طيب بعد ما اشتغلنا غرزة الحشو بنروح نشتغل ايه؟ بشتغل سلسلتين، 1 2. هسيب بقى عندي انا طبعا اشتغلت في الفراغ الاول دوت، هسيب العمود اللي بعده واروح اشتغل عمود بلفة فوق السلسلة كده 1. هنسيب فراغ ونروح نشتغل رقم 2. هنسيب فراغ اللي هو العمود واروح اشتغل رقم 3.
هيقابلني غرزة الحشو بسيبها وهروح اشتغل في الفراغ اللي فوق السلسلة بعدها رقم 4. هنسيب فراغ ونروح نشتغل فوق السلسلة رقم 5. هسيب فراغ واروح اشتغل في السلسلة فوقيها رقم 6 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. طيب بعد ما اشتغلت رقم 6 باخد سلسلتين مسافة 1 2. هسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو سنجل كروشيه واحدة. هاخد سلسلتين 1 2 زي ما باخد قبلها باخد بعدها. هروح اشتغل، هسيب طبعا عمود وهروح اشتغل في الفراغ اللي بعده غرزة عمود بلفة كده 1. نسيب فراغ ونشتغل رقم 2. نسيب فراغ ونشتغل في الغرزة طبعا السلسلة اللي بعدها رقم 3. هسيب غرزة الحشو واروح اشتغل رقم 4 فوق السلسلة اللي بعدها. هسيب فراغ واروح اشتغل رقم 5. هسيب فراغ واشتغل رقم 6. وما ننساش دايما يا بنات اهو ان احنا بنشتغل فوق السلسلة. طيب كده خلصنا ال6 دول. هشتغل 1 2. هسيب فراغ واشتغل غرزة حشو. ارجع 1 2. هسيب فراغ اهو واروح اشتغل 6 عمود بلفة فوق 6 فراغات، بس بعد كل عمود منهم من فوق ما باخدش فراغات، من تحت بسيب فراغ. يعني كده 1 اسيب فراغ واروح للسلسلة اشتغل عمود كده 2. هسيب فراغ واروح اشتغل رقم 3. هسيب فراغ اللي هو مكان الحشو واروح اشتغل رقم 4. نسيب فراغ ونشتغل رقم 5. نسيب فراغ ونروح نشتغل رقم 6 زي ما احنا شايفين. وزي ما احنا اشتغلنا في بداية الراوند بتاعنا اهو باخد سلسلتين 1 2. هسيب فراغ واروح اشتغل في تالت سلسلة ارتفاع غرزة حشو. زي ما ابتدي بختم الشغل بتاعي يا بنات بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون ارتفاعه ايه؟ بدايتنا هتكون ارتفاعها 6 سلسلة عفوا 1 2 3 وهعتبرهم عمود، وبعد كده 1 2 3 المسافة بين العمود والمكان اللي هروح نشتغل فيه. انا عندي هنا السلسلتين، هسيب السلسلتين واروح فوق العمود الاول ده واشغل غرزة حشو. بعد كده 4 سلسلة 1 2 3 4. هسيب تحتهم 1 2 3 4 وفي العمود الاخير بتاعي هدخل وهعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. هاخد 3 سلسلة 1 2 3. هلاقي غرزة الحشو هشغل فوقيها غرزة عمود. انا بسيب السلسلتين وبشغل فوق الحشو غرزة عمود 1 2 3. وهسيب السلسلتين واروح اشغل فوق اول عمود بيقابلني من ال6 غرزة حشو 4 سلسلة 1 2 3 4. هنسيب 1 2 3 4 وبروح اشغل فوق العمود الاخير غرزة حشو. اخد 3 سلسلة 1 2 3. هنروح فوق هسيب السلسلتين وفوق الحشو دي بشغل عمود 1 2 3. هنسيب السلسلتين ونشغل غرزة حشو فوق اول عمود عندي من ال6. بعد كده 1 2 3 4. هنسيب 1 2 3 4 واروح فوق العمود الاخير اهو بشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وزي اول مكان عندي اشتغلته بشتغل 3 سلسلة 1 2 3. وفوق عندنا هنا المكان دوت بسيب السلسلتين وفوق غرزة الحشو دي الاخيرة اللي كانت تحت عندنا بعمل غرزة عمود بلفة 1. تبتدي كده خلاص. بصوا بنكون الاماكن طبعا اللي بنعمل فيها الدوائر اهو زي ما احنا شايفين، والاماكن طبعا اللي بنقفل فيها الدوائر بتاعتنا بالشكل ده طبعا زي ما احنا شايفين. بكده بنكون خلصنا التكرارات بتاعتنا واخدنا طبعا شكل الغرزة بتاعتي. طيب السطور بتاعتي بعد كده هبتدي اكرر من السطر رقم كام لكام؟ بنبتدي نكرر من السطر رقم 2 ل7 ولغايه ما انت طالعه بقى لغايه الارتفاعات بتاعتك كلها بتكرري من 2 ل7 من 2 ل7 من 2 ل7 لغايه ما توصلي للمقاس اللي انت محتاجاه. اتمنى ان الغرزه بتاعتنا النهارده تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.